جايب لك بيض مستوي اللي هو هذا. شوف، احب اقدم لك البيض المطبوخ، يبيعوه بالدول الاسيوية او الاوروبية بهذا الشكل. والمفاجاه تعرف وين؟ انه هذا البيض مو بيض مال دجاج، لا، هذا بيض مال بط. نعم، تعالوا خلينا نفتح بيض البطة ونشوف شنو طعمه. شوفوا، يجي بهاي الطريقه، مغلف، مطبوخ، اعتقد مسلوق، ما اعرف. شوفوا، حاب اقدم لك بيض البطه. شوفوا، يجي بهاي الطريقه، بيض بط مطبوخ. شوفوا هاي البيضه، oh my God، شكلها اخضر مو ابيض، احس حسوها خضرة، صح لو اني غلطان؟ باع، بيضة هيك شكلها، شو احسها هيك غامقه. للعلم انا اول مرة اجرب بيض البط، ولا مرة ماكل بيضة مال بطه. اعتقد مسلوقه، دقيقه، ومملح كاتبين. العاب، اول مرة بالتاريخ، سجلوا يمكم، اول مرة اجرب بيض البطة ومطبوخه ماله، يعني مو fresh انا طابخها، لا، مطبوخه ومملحه. حتقول شلون ما تخرب؟ لان مملح.